السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ شخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ولقاكم هذا الفيديو في احسن حال، ونتمنى تكونوا بخير. غنشارك معكم هاد الحبة السوداء او حبه البركة مع العسل. جربتها الوالدة عندي ولقات واحد النتيجة زوينة، وقلت علاش لا ما نشاركهاش معكم. حبه البركة او الحبة السوداء فهي مهمة للجسم وتتنشط الذاكرة، مهمة للجهاز التنفسي يعني الصدر، مهمة ليه بزاف. فالوالده كانت تتعاني من جاتها واحد المنزلة وتتعاني من الصدر ديالها، ما قدرتش تبقى تنفس وداكشي، ف عندها صعوبة في التنفس في الصدر ديالها، وجربتها ليها وكانت عطاتها واحد النتيجة زوينة. هاد الوصفة اللي هي الحبة السوداء مع العسل، فهما تيكملوا بعضياتهم، تعطي واحد النتيجة زوينة. هذه واحد السيدة من العائلة كانت تديرها لولدها ولراجلها، والوالدة مني مرضات ما خلات ما دارت، فانا تفكرت هاد الوصفة وقلت نجربها ليها وعطات واحد النتيجة وقلت نشاركها معكم. فانا اصلا درت ليها كمية واحدة اخرى، ولكن هذه قلت نشاركها معكم. راه زوينة زوينة بزاف بالنسبة اللي عنده هكا واحد كما قلت لكم واحد الحرقة في الصدر ديالو او صعوبة في التنفس، فهي بحال تتحل هذيك الشرايين او شي حاجة في التنفس. مهم ولات بخير من جرباتها، لقات عليها واحد التحسن، وقلت نشاركها معكم. نتمنى تعجبكم هذه الوصفة، وغير قبلوا لي على التصوير لانه ما واضحش مزيان. ان شاء الله يا ربي نتمنى تدعموا القناة ديالي. اول خلطه ان شاء الله نحاول ناخذ ادوات اللي تيصوروا بيهم. المهم هنا خديت هنا واحد القرعة عقمتها مزيان، وتديروا فيها هذاك العسل وهذيك الحبة السوداء. من بعد ما تطحنوها تتخلطوها مزيان وتديروا فيها وقت اللي بغيتوها راه تستعملوها. كما قلت لكم غير قبلوا لي على التصوير ديالي، فهو مضبب وما عرفت كيفاش داير مع في الليل. ان شاء الله اول خلطه ناخذ الادوات باش نقدر يجي واحد التصوير اللي تيكون واضح. نتمنى تدعموا القناة ديالي واشتركوا، اللي ما مشتركش ويكتبوا لي commentaire.